يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. وهذه قاعدة من قواعد الذكر الحكيم، ان احنا عندنا مش في الصيام بس، احنا في احكام كتير جدا جدا. بيجي السائل يسأل فنفضل ندور لحد ما نلاقي له مخرج في الشرح. ليه؟ يريد الله بكم اليسر، الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا. التخفيف من الله سبحانه وتعالى. لأنك سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم راح له واحد قال له أنا هلكت. قال له ليه؟ قال له جامعت امرأتي في نهار رمضان. عمل مصيبة. قال له لأن شرعا عليه 60 يوم. عليه 60 يوم. 60 يوم ايه صيام؟ صيام شهرين متتابعين. ده اللي جامع مراته في نهار رمضان عامدا. فقال له هلكت. فلو مش هيقدر على دي هيطعم 60 مسكين. فالنبي قال له عليك الصيام 60 يوم. قال له أنا قدرت أوفي 30 عشان أصوم 60، ده أنا في 30 وقعت في النص. فأنا ما عنديش أهلية أن أنا أعرف أصوم 60، أكمل 60. قال له خلاص روح يطعم 60 مسكين. شوف التدرج في التشريع. قال له الأول صوم. قال له ما أقدرش، ده أنا وقعت في 30 يوم، هصوم 60 إزاي؟ قال له خلاص روح يطعم 60 مسكين. نقله للحكم الثاني. قال له ما عنديش حاجة أطعمها، يعني أنا فقير. شوف التدرج في التشريع. فالنبي صلى الله عليه وسلم قام جايب له التمر اللي هيطعم ب60 مسكين من عنده. فقال له إيه؟ قال له ما بين لابتيها أفقر مني، يعني ما فيش حد بين الجبلين دول أفقر من بيتي. قال له اذهب فأطعمه أهلك كمان. شوف يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. هو وقع، راح للنبي. النبي قال له تصوم 60 يوم. قال له ما اقدرش اصوم 60 يوم. قال له تطعم 60 مسكين. قال له معيش ولا جنيه. اداله اللي قال له يطعم بيه. خد روح اطعم 60 مسكين. قال له ما فيش افقر من بيتي. قال له روح اطعمه لاهلك. جميل. يعني شوف يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، فذلك للتيسير والتخفيف على المسلمين في الأحكام.